عشاق ال barbe. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحياتي لجميع المتتبعين داخل وخارج أرض الوطن. هذا الفيديو هذا في هذه العودة barbe السلالة العريقة أو السلالة القديمة. مهم هذه عودة barbe دار ولاد زيدوح، اللي بغاها مرحبا. بالنسبة لكل شي ديالها غتعرفوه في هذا الفيديو هذا ان شاء الله. ضارة ب4 شهور، ضارة من الفحل فرياط، اللي بغاها يتوكل على الله. بالنسبة للثمن ديال الاخوان غادي تعرفوه معنا. العودة هانتوما شفتوها، شفتو كيفاش دايرة. السلالة ديال ال barbe راه معروفة غنية عن التعريف، يعني ما ممزوزاش، لا ما كاينش فيها داخل فيها arabe barbe ولا هادي اللي كتسمعوا barbe كتعرفوها barbe pure، يعني ما دخلاش مع شي سلالة اخرى. باش تعرفوا هذه المعلومة هذه، وهي من اقدم السلالات في المغرب. اللي بغاها يتوكل على الله. بالنسبة للثمن ديالها، الثمن ديالها 4 ديال المليون الاخوان. او هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، والنمره ديالي اللي بغى يبيع شي حاجة مرحبا، 06 30 38 34 10. المهم المهمة ديالي كتسالي انا هنا، ملي كنعطيكم المعلومات، كنعطيكم الثمن، كنعطيكم اي حاجة، كنخلي لكم الرقم ديال البائع في اي فيديو، كنخلي لكم حتى الرقم ديالي اللي بغى يبيع. المهم كنشكركم على التشجيع، شكرا لكم بزاف بزاف، ودوزو بخير. اللي مريض الله يشافيه، واللي عنده شي حاجة الله يقضيها ليه، والله يسر امورنا واموركم الاخوان. تحياتي لكم.